في حماك ربنا، في سبيل ديننا، في حماك ربنا، في سبيل ديننا. لا يرون الفنا فتول أمرنا، واهدنا رشدنا، واهدنا رشدنا. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله. كل إنسان سيفنى في الوجود لا مفر، فاستقم لله وارجع قبل أن يأتي القدر. فتعلم من تقلب الدهر وخذ عبر، وطريق الخير فامش فهو خير مستقر. دع في دنياك أثر، دع في دنياك أثر. يا مصور يا الله، يا غفار يا الله، يا قهار يا الله، يا وهاب يا الله، يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، يا باسط يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا معز يا الله. في حماك ربنا، في سبيل ديننا، في حماك ربنا، في سبيل ديننا. لا يرون الفنا فتول أمرنا، واهدنا رشدنا، واهدنا رشدنا. يا مصور يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حكم يا الله، يا عدل يا الله، يا لطيف يا الله، يا خبير يا الله، يا حليم يا الله، يا عظيم يا الله، يا غفور يا الله، يا شكور يا الله، يا علي يا الله. كن جميلا في الطباع وتحل بالخلق، واجعل الذكرى صديقا في النهار والغسق. وتطلع نحو آمال العلا نحو الأفق، وامض في الدنيا ولا تخشى الظلام واخترق. كل مقدام سباق، كل مقدام سباق. يا كبير يا الله، يا حفيظ
حفيظ يا الله، يا مقيت يا الله، يا حسيب يا الله، يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا واسع يا الله، يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله، يا مجيد يا الله. في حماك ربنا، في سبيل ديننا، في حماك ربنا، في سبيل ديننا، لا يرون الفنا فتول أمرنا، واهدنا رشدنا، واهدنا رشدنا. يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا الله، يا قوي يا الله، يا متين يا الله، يا ولي يا الله، يا حميد يا الله، يا محصي يا الله، يا مبدئ يا الله، يا معيد يا الله، يا محيي يا الله. ربنا أنت القوي ذو الجلال والكرم، أمطر الخير علينا، أعطنا من النعم، واغفر اللهم ذنبي كي يخفف الألم. إن من تغفر له ذنبا إلهي قد سلم، رب بلغنا القمم، رب بلغنا القمم. يا مميت يا الله، يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا واجد يا الله، يا ماجد يا الله، يا واحد يا الله، يا صمد يا الله، يا قادر يا الله، يا مقتدر يا الله، يا مقدم يا الله، يا مؤخر يا الله، يا أول يا الله. في حماك ربنا، في سبيل ديننا، في حماك ربنا، في سبيل ديننا، لا يرون الفنا فتول أمرنا، واهدنا رشدنا، واهدنا رشدنا. يا آخر يا الله، يا ظاهر يا الله، يا باطن يا الله، يا والي يا الله، يا متعال يا الله، يا بر يا الله، يا تواب يا الله، يا منتقم يا الله، يا عفو
الله. يا مجيب الأمنيات يا محقق الأمل، خفف اللهم عنا كل هم قد ثقل. ليس غير الله رب أخلصوا له العمل، واسألوه إن أردتم فهو خير من سئل. فهو مولانا الأجل، فهو مولانا الأجل. يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مانع يا الله، يا ضار يا الله. يا نافع يا الله، يا نور يا الله، يا هادي يا الله، يا بديع يا الله. يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله. يا مجيب الأمنيات يا محقق الأمل، خفف اللهم عنا كل هم قد ثقل. ليس غير الله رب أخلصوا له العمل، واسألوه إن أردتم فهو خير من سئل. فهو مولانا الأجل، فهو مولانا الأجل. في حماك ربنا، في سبيل ديننا، في حماك ربنا، في سبيل ديننا. لا يرون الفنا فتول أمرنا.